السلام عليكم خوتي، واش راكم؟ راكم لاباس؟ صحة لاباس. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقط شوفوا معايا حبه بيض، شوفوا معايا هذا الماء، كمية معتبرة من الماء. الملح قرصة ملح، كمية قليلة من الزيت ماشي كثيرة بزاف، أو قليلة جدا. راح نديرها في هذا المولة، شوفوا، وخمارة واحدة ولافاني ندير ملعقة صغيرة. هذه خلوها نديروها من النواشف. 4 ملاعق سكر، 1 2 3 4. وتقولوا كيفاه راكم كاع رايحين تتفاجئوا، تقولوا كيفاه ام فيدا راح درت لنا هذا الكيك بالماء، اسمه كيك بالماء، فهمتوني؟ اللي عندهم يديروا بالحليب، بصح انا درتو بالماء. هذا الزوا ولا اللي ما عندهمش. شوفوا نقول لكم حاجة ثانيك، فوق هذا الحليب تشوفوا ندير الخميره، ما نديرهاش في الماء واجفة، نديرها كاع حاجة. دوك تشوفوا هذه ندير فيها الخميره، هذه sachet تاع الخميره. اما الفرينة نديرها حتى تخلط بلا حتى عبر. تذكروا معايا، درت 4 ملاعق سكر، هي باش تعرفي العبار لازم ديري كسري حبه بيض في ذاك الكاس، قيمة الحبة بيض ديريها قيمة سكر وديريها قيمة زيت، فهمتوني؟ بصح انا درتها عيني ميزاني، فهمتوني؟ كسر بيض في هذا الكاس، قيمة البيض نديرها ماء، وقيمه بيض نديرها سكر، وقيمه بيض نديرها زيت. بصح انا هذا هي بصح اذا كان ما عندكش الزيت نقصي العبار تاع الزيت، واذا كان ما عندكش الماء normal كاين ديري الماء ونقصي السكر. السكر ديري تقدري تنحي لها الحلويه بزاف، نحي لها الحلويه تخليها ناقصه الحلويه، نحي السكر. نذوقها جات حلوة، الدجاجة هذه وجات حلوة بزاف. على بالك نزيد لها ملعقة. تخلعكمش الكيكه، تقدروا ديروه بالمقادير نتوما، عينك هي ميزانك، تقدري انتي ديري الكيكه اللي تحوسي عليه. ماشي شرط 4 حبات بيض و مش عارفه كالسكر وكالزيت انا راح ندير لها لمسه من عندي، بصح على بالي نتوما ما تقدروش ديروا هذه، تحبوا ما ديروهاش ما ديروهاش، فهمتوني؟ انا ندير لها لمسه من عندي. والله خلي ما نديرهاش، خليها كيما هاك تاع الصواب. مش راح ندير لها الكاوكاو ولا اللوز، بصح خليها كيما هاك. نخليها ما نكسروش الاخر تاعنا. ندير لها شوية زيت، ندهنوها كامل بالزيت، هكا كامل بالزيت. شوفوا معايا، هذه احسن من طبقه السنيوه. دوك ندير لكم طبقه السنيوه تاع الكاطو، نطيبوا السنيوه. يا اخي خرطي في خرطي، باش نقول لكم راكم تخرطوا علينا، قعدوا تخرطوا. شوفوا نسخن الفرن، كي نسخن الفرن نطيبو على نار، هذا الاخر نخليه على نار 180 درجه، فهمتوني؟ وما نفتحش عليه ال four. اذا حبيتي شوفي normal، راكم تشوفوا هذايا كيفاش ينجح. باش نعصرها انايا، هذا مكان. ودوك نرجعو نديرو في الفرن وتشوفوا معايا النتيجة. شوفوا معايا خواتاتي النتيجة وشحال جات هشاش. هاي جاو شحال من part، 1 2 3 4 5 6 7 8 من تحت من هيك، والحبه اللي كلها بني صغير 9 حبات. شفتوا معايا؟ ما تندموش كنديروها. نقول لك حاجة، بالماء برك، مسكوتشه بالماء، هاي تخرج لكم شرشوبه تاع شعري. انا دائما نحكم شعري نهار اللي عندنا ندير الحوايج تاع العجاجن ولا نطيب، دائما حاكمه شعري. هيا خواتاتي واش نقول لكم، يا صحيتو، يا السلام عليكم، وما تنساونيش بال like وال share والمشاهدة، ويا السلام عليكم.